حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا رحمن يا رحيم العالمين توكلنا ولا شكرا كثير في تلاوة مولا وتعالى سورة الإلهي وتصبر تقديس إليه